اسمها اسمها ازول البرسمي لي كل ما قال حيت كلمه رسميه في المسجد اليوم اول. سيداتي وسادتي، اود ان اشكر كل من ساهم في هذا التجمع، كما اشكر الاستاذ والاساتذه الذين تناولوا الكلمه. كما اود في نفس الوقت ان اقول كلمه في حق الصديق والعزيز المناضل الاستاذ عبد الغني الراقي. فالاستاذ عبد الغني الراقي فاعل سياسي مميز، وهو انسان نزيه ووطني يدفع لاجل وطنه، وليس الذي يدفع له كي يمثل دور الوطني. أقول نزيه ومميز بتصرفاته الطيبة والحوارات الهادئة، وله أفكار ومبادئ نيرة، وهو معتز بهويته الوطنية السياسية المغربية بين قوسين أمور وكش، وبهويته الوطنيه الطبيعيه الامازيغيه، لانه لا يمكن بتاتا ان نكون ضد الاراده الالهيه، وكذلك لاننا كلنا امازيغ، وذلك بحكم الواقع والتاريخ والجغرافيا حتى يثبت الانسان اجنبيه على الارض. والان سوف اتطرق الى بعض الملاحظات، وهي في الحقيقه واجبات. من بينها يجب على الاداره والمؤسسات والجماعات الطلابيه والمقاولات العموميه والمصالح ذات الامتياز والشركات الخصوصيه والجمعيات والهيئات المختلفه والافراد باعتماد اللغتين الامازيغ والعربي في مختلف معاملاتها مع الافراد والجمعيات. كما يجب كتابه جميع اللافتات والاعلانات والملصقات التي تضعها المرافق والمؤسسات الجمعويه والشبه العموميه والمحلات التجاريه والصناعيه والمهنيه والخاصه على واجهاتها بالامازيغيه والعربيه. فتفعيلا لاحكام الفصل الخامس من الدستور يجب استعمال العربي والامازيغ والعربي الاداره والحياه العامه. يجب التركيز اكثر في كل تعاملاتنا وحواراتنا مع غيرنا من بني البشر كيفما كانت عقائدهم واجناسهم ولغاتهم، كما على ما يجمعنا لا على ما يفرقنا. خلق الله الناس متفقين في جوهر الإنسانية، ولكنهم مختلفون في ألسنتهم وألوانهم وعقائدهم وعاداتهم، وهذا التنوع سنة الحياة. فلا يوجد اثنان من هذا الوجود يتفقان في المشاعر والعواطف والتفكير، حتى لو كان تؤامان، فكل فرد له شخصية مستقلة. أضيف إلى ذلك يجب تغيير جميع أسماء الأزقة والشوارع والأحياء التي لا تستحضر الهوية الأمازيغية المشتركة بأسماء أخرى لشخصيات وأماكن وحدات تاريخية تنسجم مع الهوية الوطنية ومع الدستور الجديد، وكتابتها باللغة الأمازيغية وبحرفها الأصيل تفينا بمساواة تامة مع اللغة العربية. لقد مضت أكثر من 13 سنة على التعديلات الدستورية في المغرب، ولا تزال عدد من الشوارع والأزقة تحمل اسم المغرب العربي رغم تنصيص الدستور المغربي 2011 في اندماجه على تعويض مصطلح المغرب العربي بالمغرب الكبير بين قوسين تمزغة وتنميرت مع اللغة العربية. لقد مضت أكثر من 13 سنة على التعديلات الدستورية في المغرب، ولا تزال عدد من الشوارع والأزقة تحمل اسم المغرب العربي رغم تنصيص الدستور المغربي 2011 في اندماجه على تعويض مصطلح المغرب العربي بالمغرب الكبير بين قوسين تمزغة وتنميرت. شكرا أستاذ بسطة. أستاذ مستقيم. C'est dommage, il y a beaucoup de choses à dire.